أيها المحبون باللغة العربية، إن هذه اللغة مفتاح الكتاب والسنة، ولا يمكن فهم معانيهما إلا بها. بذلك قد اعتنى القائمون على أمور المدرسة في كل عصر من العصور باللغة العربية، وبذلوا جهودهم الجبارة المتواصلة في سد الفجوة بين اللغة العربية الدينية واللغة الوطنية المعاصرة ليكون نفعها أعم وأشمل. تعالوا نستمع للحاجة إلى اللغة العربية، فأدعو الأخ محمد إلياس الرجوسنوي ليأتي أمام المذياع ويخطب حول اللغة العربية والحاجة إليها. الحمد لله العلي الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأمي الأعظم الذي أوتي جوامع الكلم وينابع الحكم، وعلى آله وصحبه الذين قاموا ببلاغ الدين إلى جميع الأمم. رئيس الحفل المبجل وحضرات الحكم وأساتذة الأجلاء وضيوفنا الكرام وإخوة الأعزاء، أريد أن أتجول في هذه المسابقة الخطابية التاريخية أمام جمع الحاشد، تاريخ اللغة العربية والحاجة إليها. أيها الإخوة الأفاضل، إن الله عز وجل خلق الإنسان وعلمه البيان وأسبغه بنعمة النطق، وهي نعمة عظيمة جليلة من الله سبحانه وتعالى، وأفهمه طريقة النطق وذريعته، فيبين بها الإنسان عواطفه ومشاعره، أحاسيس القلب ودواخل النفس وخوارجها. إنه يشاهد الكون وما فيه فيظهرها بهذه الطريقة من النطق. كما أشار الشاعر العربي أهمية اللغة: بقدر لغات المرء يزيد نفعه، بقدر لغات المرء يزيد نفعه، وتلك له عند الشدائد أعوان. أيها الإخوة، إن الإنسان من الأبد اتخذ لتعبير الأحاسيس وتقديم المشاعر لغات مختلفة في الأزمان المختلفة. اتخذ أحيانا لغة رومية، لغة سامية، لغة إبرانية، لغة لاتينية، لغة إنجليزية، لغة نبطية، لغة هندية، لغة عالمية، وما إلى ذلك من لغات العالم كله. وإن كثيرا منها أوشكت إلى الفناء والزوال، أوشكت إلى الهلاك والخراب، وكثير منها بادت وهلكت، أنسيت وطرحت وفنيت وغابت، حتى لم يبق ذكرها وأسماؤها. ولكن لغتنا العربية بقيت وتبقى إلى الأبد، ودامت ما دامت السماوات والأرض، خلدت وتخلد إلى ما تبقى الملوان، لأنها لغة معجزة، لغة إلهية، لغة آفاقية، لغة لطيفة، لغة إيمانية، لغة كتابية، لغة بليغة ممتازة، لغة خلقها اللطيف الخبير، لغة عجائبها وغرائبها كثيرة أكثر، لغة لطائفها ودقائقها واسعة أوسع، لغة جوانبها ونواحيها شاملة أشمل، لغة ضوابطها وأصولها قوية أقوى، لغة سلاستها وفصاحتها فصيحة أفصح. وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وسعت كتاب الله لفظا وغاية، وما ثقت عن آي به وعظاتي. أيها الإخوة، إن هذه اللغة العربية لغة سامية راقية، لغة نامية حية، أنزل الله فيها الدستور الإلهي المعجز: إنا أنزلناه بلسان عربي مبين. وهي لغة نبوية،
لغة إسلامية، لغة دينية، لغة عبقرية، لغة لا تنفذ ذخائرها، لغة خصائصها ولآلها وجواهرها وفضائلها لا تعد ولا تحصى. وإن هذه اللغة العربية في تصاريفها واشتقاقاتها، في تفصيلها وإجمالها، في إفرادها وجمعها، في إطلاقها وتقييدها، في كناياتها ومجازاتها، في تشبيهاتها واستعاراتها، بلغت أوج الكمال. إن الشريعة الإسلامية في حقائقها ومعانيها، في أسرارها ورموزها، في مصادرها ولطائفها، في ذخائرها ومعانيها، تقوم على هذه اللغة العربية، تقوم على فهم اللغة العربية، تقوم على تعلمها ودراستها، تقوم على تدبرها وإدراكها، تقوم على مهارتها ولباقتها. يا شباب الإسلام، فنظرا إلى أهمية هذه اللغة العربية، قال الخليفة الثاني عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم، تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: نفس اللغة العربية من الدين، ومعرفتها فرض وواجب، فإن فهم الكتاب والسنة فرض، ولا يعرف إلا باللغة العربية. لذلك أننا نحتاج إلى فهم هذه اللغة العربية، نحتاج إلى العمق فيها فهما تاما كاملا، وإلا لا نعلم الشريعة الإسلامية، ولا نعرف الكلام الإلهي معرفة تامة، ولا نقف على أسراره ورموزه. أيها الإخوة، إن اللغة العربية قيمة جوهرية كبرى في حياة هذه الأمة، وقد أصبحت اللغة العربية لغة عالمية آفاقية، ولها أهمية عظمى ومكانة مرموقة وفضيلة قصوى، كما قال الله سبحانه وتعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين. أيها السادة، ولكن من الأسف الشديد نتغافل عن هذه الأهمية الكبيرة من اللغة العربية، ونتكاسل عن الحصول عليها ودراستها. لذلك أيها الإخوة الأفاضل، يجب علينا أن نتخذ هذه اللغة الإسلامية دينية، ونتمرن عليها كتابة وقراءة واستماعا وتكلما، ونعض عليها بالنواجذ ونجيدها، ونقوم بنشر الكتب والكتيبات والصحف والمجلات باللغة العربية لصيانة لغتنا الحبيبة الكريمة، وهي مسؤولية أساسية عظيمة لنا، وهي مسؤولية إسلامية دينية لنا، وإلا فالتغافل والتكاسل خسران عظيم وعاقبة وخيمة. أخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لتعلمها ودراستها ونشرها وإشاعتها في الآفاق إلى آخر الأنفاس. أكتفي بهذه الكلمات المعدودة، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.